خلاص؟ الماضي الناقص ليه سمي بماضي ناقص؟ اول حاجه هنعرفه تصريفه. ركزي معايا مي ايه خديجه ما تكتبيش دلوقتي. اول حاجه برضه هو تصريفه هنحذف نا. الاضافه بتاعته بقى تبقى ايه؟ طا طا. ركزي معايا في دي طا طا دي اصلا لو تفتكروا تصريفه ايه؟ وطها بمعنى كان. خلاص كده. ليه سمي بماضي ناقص بقى؟ علشان لا هو حال كامل حال مطلق كامل ولا هو اسمه ماضي ناقص. يعني مطلق ولا استمراري؟ انا قلت هو يعتبر مطلق بس هو لسه بيسموه ناقص دايما. ماشي؟ اللي هو بينقصه حاجه ما هوش كامل. هتعرفيه وهتعرفيه في الجمله. لو جه في الجمله هتعرفي تترجميه ازاي. امتى تترجميه؟ طا طها. ركز معايا بقى. طا طها دي احنا قلنا طا دي بتاعت ايه؟ وطها بتاعت خلاص. يبقى هنجيب تصريفه بقى مع كله. مي تصريفها طا ها او تي هي. هم ركزوا معايا في هم. تي هي تي تهي. ده مع جمع المؤنث. دي تهي مع جمع المؤنث. تهي مع جمع المؤنث عشان عارف انك هتغلطوا فيها. ودي هنحتاجها في اسم الفاعل واسم المفعول ورا. خلاص؟ تو طا ها تي هي تم تي هي تي ته تي هي تي ته वो था नाम थी थी वो الجمع थे تي مش تهي ته. خلاص كده. يبقى اذا الماضي الناقص هو عباره عن طا حذف نا واضافه ايه؟ طا طا دي بتتصرف على حسب برضو الفاعل. احنا هنستنتج من كل ده اربع حاجات. ان المفرد المذكر طا صح؟ المفرد المؤنث تي الجمع المذكر الجمع المؤنث بس. شوفي بقى الضمائر. المفرد حط له طا اذا كان مذكر او مؤنث تي وهكذا. يبقى اربع حاجات هنستنتجهم ان هو المفرد المذكر ايا كان بقى طا خلاص كده. المفرد المؤنث تي الجمع المذكر ته الجمع المؤنث ماشي تي ته. ايا كان بقى في الفعل مش لازم يكون الضمائر. انت لازم جنب بعض كده نعم اللي هي بتاعت الجمع المذكر والجمع المؤنث. ماله؟ تهي بقى منطقهم الاثنين جنب بعض. تي لا تي المؤنث. انا قصدي الجمع المذكر والجمع المؤنث تهي بقى طها اللي فيها انطقهم بقى جنب بعض. الفرق بينهم يعني في النطق يعني. تهي قصدك تهي وتهي؟ ما هو في نون قلنا شفت النقطه دي تهي وتهي. الزنه دي هو ده الفرق. انا عارف ان نون الغنه بتعمل ازعاج لاي حد. انت خلاص كده. امتى تعرفي ازاي بقى في الجمله تستخدمي الماضي الناقص؟ امتى تعرفي الجمله؟ تمام كده. امتى بقى نستخدم الزمن ده؟
ماشي؟ حد عارف؟ لا. لو حد وصيته حد بص يا ستي، انت عايزه تقولي حد سالك انت هتروح كليه انت رحت كليه النهارده؟ والله انا كنت هروح، يبقى انا كنت اذهب. عايز بقى بالعربيه الفصحى بقى، انا كنت اذهب. انا قلت ايه؟ انا قلت ايه؟ انا قلت كنت، وبعد كده قلت ايه؟ ثواني، لا مش قلت. ايوه، يبقى انا ذكرت علامه الماضي اللي هي ها كنت، واذهب اللي هي اصلا في الحال المطلق تبقى طاهي، فاحنا شلنا ايه وحطينا طهار عشان ايه؟ كنت. يبقى هنعمل الجمله كن انا كنت اذهب الى الكليه من كوليج جاتا ها، او مؤنث جاتي تهي. يبقى عرفت ازاي ان هو ماضي ناقص لو كان الفعل في زمن الحال المطلق ومعاه رابطه الماضي اللي هي كنت او كان. يعني انت عايزه تقولي انت شفتي احمد النهارده؟ ده انا كنت بضربه دلوقتي، كنت اضربه. كنت اضربه. فهمت ازاي؟ ان هو لو الفعل في زمن الماضي المطلق في الترجمه في اللي انت بتقوليه كنت انام، كنت العب، مستمره في حاجه في الماضي. ايوه، ده خلاص عشان كده سموه ماضي ايه؟ ناقص. لا هو حال كامل، لا هو حال مطلق كامل، هو مضارع كامل، ولا هو ايه؟ ماضي كامل. ماشي كده؟ فهمتي؟ خلاص؟ في اي مشكله فيه يا جماعه؟ اهم حاجه بس انه ازاي تعرفي ترجميه، ازاي تعرفي ان هو ده ماضي ناقص لما يكون الفعل في زمن ايه؟ الحال المطلق ومعاه كان او كنت. ماشي؟ زي مثلا نقول ايه؟ كان احمد يذهب الى السوق. اعملوا الجمله دي كده. احمد كان يذهب الى السوق. كان احمد يذهب الى السوق. احمد بلدان جاتها. وريني. تمام تمام. لا هو احمد ايه؟ مش ده الفاعل؟ مذكر. ما قلتش مي جاتاتها. ما تذكريش بقى المؤنث هنا. لما تذكري مي او هم او الحاجات دي كلها تذكري الايه؟ المذكر والمؤنث. تمام. احمد بازار سي جاتها. سيلي بقى انا هموت واقع. على فكره المفروض تنضم للكورس الثاني. والله العظيم كلهم بيحطوا سي، كلهم بيحطوا سي، كلهم بيحطوا سي بلا استثناء. هو قال فوق كل صفحه قولي جاتا. ايوه يعني شفت المره ما انا قلت لك المره اللي فاتت حطي قدام كل صفحه تكتبي فيها جارة وما بيستخدمش معاها حرف جر هنا اصلا. بقى فوق كل صفحه جارة. طبعا هنعمل ايه طيب عشان مش تنسي. وريني كده انا مش احمد بازار. انت كنت عاملها صح. ايه دي جنبي؟ قلت لها كده صح، قالت لي لا ما قلتش. ايه ترجمه كده؟ احمد يذهب في السوق. انا كده في كام ما يحطها اهي.